أحلى فطاير ممكن تعملوها والحشوة مرة تجنن. في البداية حضيف الدقيق الأبيض، الزبدة، ملعقتين زبادي، كوب موية، ملعقة خميرة وملعقة سكر. تركته يتفاعل ل10 دقايق. أعجنها. أضيف عليها الحشوة عبارة عن جبن فيتا، قشطة، جبن سايب، بقدونس، نعناع، بابريكا، جزر، فلفل رومي، فلفل أسود. أدهن الوش بصفار بيض مع فانيليا وحليب سايل. أحطها بالفرن تستوي. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن مرة تجنن. أقدمها مع كوب شاي وبالعافية. استمتعوا بأحلى فطاير.